السلام عليكم، وياكم interpreter مصطفى. اليوم عندنا chapter for helping others. زين، أول شي ايش قايل لنا هنا؟ عندنا volunteer وعندنا volunteer. شنو الفرق بين ذين الاثنين؟ هنا صايرة noun اسم، هنا صايرة فعل. noun a person who says that they will do a job without being forced or without being paid. بين قوسين انه شخص يكون متطوع راح يسوي فد شغلة معينة بدون ما يكون مجبر عليها وبدون ما يدفعوا له فلوس. يعني بين قوسين شنو they are asking for volunteers to help at the children's hospital. نعطينا مثال صغيرونين يقول انه هم دا يطلبون متطوعين على مود يساعدون في مستشفى الاطفال. هنا volunteer جاية كناون كاسم. نفس الكلمة ممكن تجي كفعل to say that you will do a job without being forced or without being paid. انك راح تسوي في الشغلة معينة بدون ما انت تكون مجبور عليها وبدون ما يدفعوا لك فلوس. مثلا مثال I volunteered to do the dishes. اني اتطوعت انه اغسل الاطباق. هنا أنا متطوع، هنا أنا تطوع او يتطوع. هذا الفرق بيناتهم. طبعا انتم تعرفون الفرق من سياق الجملة. Think of something you volunteered to do for a friend, family member or organization. What did you help? What did you do? يقول لك فكر انت بشغلة تطوعت بيها لمساعدة مثلا صديق او عائلة او شخص من العائلة، يعني او فد منظمة معينة. يقول لك لمن ساعدت وانت شنو سويت بالضبط. هذا السؤال يعني كل واحد راح يكتب عن نفسه بيه. What volunteer organization do you know? شنو المنظمات التطوعية اللي انت تعرفها؟ What do they do? شنو يسوون؟ fill in the charts below عندي جدول الجواب. قال إن هنا name of volunteer organization، تكتب اسم المنظمة مثلا والpurpose الهدف من هاي المنظمة. مطينا مثال Doctors with Borders، هاي اسم المنظمة. شي يسوون ذولا؟ sends medical staff to help people، انهم يرسلون طاقم طبي على مود شنو يساعدون الناس. هاي كل واحد وإجاب يعني عن خبرته هو وعن معلوماته هو. previewing charts title of the reading والname of people and places، لأن كلها أخذناها بالشابترات الباقية ما أتصور لها لازمة يعني نرجع عليها مرة ثانية. لكن عندكم ال title of the reading هو راح يكون شنو؟ helping others. زين reading passage نشيلها. هاي الكاتبة ماركيو أسونو اللي هي هاي بالصورة، نفسها اللي مرت بهذا التجربة اللي راح نحكيها هسه، هي كتبت هذا كليته. Habitat for Humanity International or Habitat، هذا شنو؟ هذا اسم المنظمة مالتها. Habitat for Humanity International هذا الاسم، أو تقدرون تقولون Habitat فقط. شنو هي؟ is a non-profit organization that helps people in need. هي منظمة non-profit يعني تطوعية بدون ربح، ما ياخذون فلوس وكذا. that helps people in need، تساعد الناس اللي هم بحاجة للمساعدة. شو يسوون؟ build houses، إن هم يبدون بيوت للناس اللي محتاجتها. Since 1976 volunteers for Habitat have served more than 6,000 families worldwide. المتطوعين بشركة هابيتات نقذوا أو عفوا خدموا أكثر من 600 ألف عائلة في جميع أنحاء العالم. According to Habitat، وحسب الشركة هاي، هو حسب الشركة هاي الإحصائية صارت. However ولكن there are still more than 1.6 billion people in the world without decent housing. لكن لحد هسه اكو 1.6 بليون او مليار شخص من دون سكن لائق. decent housing مطينا معناها جوا housing of an acceptable standard او livable housing، يعني قابل للعيش، اللي هو خلينا نقول بيه كهرباء او مي وسطح او سقف العفو، شغلة واحد يقدر يعيش بيها. In the article below بالمقال جوا ماركيو أسانو talks about her experience as a Habitat volunteer. ماركيو أسانو تحكي لنا عن تجربتها كمتطوعة بشركة Habitat. She has traveled to the Philippines 3 times to help build houses for people who need them. هي راحت إلى الفلبين 3 مرات على مود شنو؟ تساعد في بناء بيوت للناس اللي تحتاجها.
هاي هي تحكي عن نفسها هسه. شو تقول لنا؟ I'm 24 years old. أنا عمري 24 سنة. and I grew up in Niyashumi, Japan. وهي انولدت بهاي المدينة باليابان. Several years ago, قبل بعض من السنين, I went to Negros Island. أنا رحت لجزيرة نغروس in the Philippines بالفلبين as a habitat volunteer كمتطوع لشركة Habitat. This was the first of 3 trips. هاي كانت أول رحلة إلها من 3 رحلات. I have taken to the Philippines as a volunteer. وراحت كمتطوعة. For me, على مودها هي أو تحكي عن تجربتها. The idea of building somebody's house abroad was very exciting. فكرة إنه تبني بيت شخص عبر الحدود هي شنو مشوقة. The next year, السنة اللي وراها, I returned to Negros Islands as a habitat volunteer. عادت إلى جزيرة نغروس كمتطوع بشركة Habitat. This time, هذه المرة I went as a student leader with 28 classmates from Kyoto University of Foreign Studies. لكن هاي المرة شنو عادت كقائد للطلاب اللي هم 28 طالب عندها من شنو Kyoto University of Foreign Studies جامعة كيوتو للدراسات الأجنبية. 28 هذا عدد كلش مهم لازم تحفظوه. وهمين الكيوتو University of Foreign Studies حاولوا تركزون عليها ممكن يجي هيج سؤال. زين. Both the staff and the families on Negros Islands became dear friends of the work team I led. يقول لنا هنا الاثنين طاقم العمل الستاف والعوائل اللي على جزيرة نغروس صاروا أصدقاء عزيزين المن للفريق اللي هي قادته. زين. Meeting these people was wonderful for each of us. مقابلة هذول الأشخاص كان رائع لكل واحد من عندنا. Their lifestyle reminded us of the meaning and value of life. طريقة عيشهم ذكرتهم شنو بالمعنى وحقيقة أو الفاليو قيمة الحياة. شلون بالهاي. The people also helped us appreciate the more valuable things in life. الناس ساعدوهم إنه يقدرون الشغلات القيمة بالحياة. Such as مثل شنو؟ Such as spending time with your family, friends and neighbors. إنك تقضي وقت ويا عائلتك أصدقائك وجيرانك. Developing close relationships وتطور علاقات خلينا نقول قريبة حبيبة. زين. Helping each other إنكم تساعدون بعض. And appreciating what you do have وتقدر شنو أنت عندك. These things are sometimes forgotten in an affluent. إنه ذني الأشياء ممكن تنسى in an affluent. affluent مطينا معناها جوا wealthy. And in affluent شنو المفروض تكملة وراها. In an affluent country like Japan. إنه ذني الأشياء ينسن بالدول الغنية مثل اليابان. affluent معناها wealthy. اليابان غنية فهيج شغلات مثل عائلة أصدقاء ذني ينسوهن أو تنسي أو ما لها أهمية خلينا نقول. فالعائلة ذولا ساعدتهم أو العوائل ذني اللي على جزيرة نغروس ساعدوهم يقدرون ذني الأشياء الصغيرة. We thought we came to the Philippines to help the Filipino people. احنا عبالنا احنا جينا للفلبين عم نساعد الناس الفلبينيين هناك. But they helped us to see something valuable. لكن هم اللي ساعدونا نشوف الشي قيم. They generously offered their food, space and hearts in a way we were unaccustomed to. زين. هم بكل كرم offered their food عرضوا عليهم أكلهم مساحتهم وقلوبهم. hearts هنا مو معنى قلوبهم الحقيقية لا معناها إنهم يعني يشوفوهم تعاطف رهيب وكذا. in a way we were unaccustomed to بطريقة هم ما كانوا معتادين عليها. Would you give up your bed for a stranger and sleep on the uncomfortable cement floor at your own house? هل انت ممكن انه انت تطي فراشك الغريب وتنام على الاسمنت على القاع المصنوعة من الاسمنت ببيتك؟ When I took my third trip to the Philippines as a habitat volunteer لما هي اخذت الرحلة الثالثة او سافرت بالرحلة الثالثة الى الفلبين كمتطوعة شركة هابيتات
I was assigned to a house with young people from around the world. اعطوها مهمة انه تبني بيت مع ناس يافعين او شباب يافعين from around the world من جميع انحاء العالم. In my group بالجروب مالتها there were Filipinos كان اكو فلبينيين Americans امريكيين Indians هنديين Koreans Korean هاي واضحة and Japanese يابانيين. We worked together to complete a house for a family. اشتغلوا بسوي عم يكملون بيت العائلة. We met on the site. قابلوها وين بالموقع. السايت موقع العمل هنا جاية. هم دا يبنون البيت في المكان اللي يبنون بيه ميت اسمه سايت موقع عمل. On the last day باليوم الأخير all of us stood inside a room we had built. كليتنا وقفنا داخل غرفة احنا بنيناها in just a week في أسبوع واحد فقط. Feeling a sense of fulfillment. Feeling a sense of fulfillment. مطينا معنى fulfillment جوانها. Feeling of accomplishment إن هم سووا إنجاز. fulfillment جاي من مثل الامتلاء أو شي من هالمعنى. فواحد يحس نفسه إنه مسوي في شي كلش حلو. نفسها accomplishment الإنجاز وهكذا. Even now we keep in touch across the world. وحتى لحد هسه يعني باقين على تواصل هم. keep in touch يبقى على تواصل. Some of us are actively involved in habitat in different countries. البعض من عندهم يعني متطوع بشركة هابيتات في مختلف الدول ولحد هسه دا يشتغلون يعني. Habitat brings people together and helps us realize the people all over the world care about each other. هابيتات الشركة هاي نفسها تجمعهم سوية وخلتهم يدركون انه جميع الناس داخل داير مداير العالم يهتمون ببعض. Habitat sends the very important message that we can all be friends. وهابيتات ترسل رسالة مهمة اللي هي شنو نحن كنا ممكن نكون أصدقاء. Being involved with Habitat for Humanity has changed my life. يقول انه هي لما اشتغلت بشركة او طوعت بشركة هابيتات هذا الشي غير حياتها. I have learned that I can make a difference in the world. وتعلمت انه يمكن تسوي فرق بالعالم. طبعا الكلمات بالصفحة الاولى then you need decent housing then كلش مهمات. وعندنا بالصفحة الثانية همين جوا ذني كلمات. The work team I led طاقم العمل اللي انا اشتغلته يعني شنو the group of workers I was responsible for. الأعضاء اللي من الطاقم العمل اللي أنا كنت مسؤول عنهم. Affluent wealthy معناها غني. Offered their food, space and hearts بين قوسين اعطوهم أكل ومكان على مود يبقون بيه and kindness والعطف. قلنا hearts مو قلوبهم حرفيا لا لكن عطف ومحبة. Assigned to was sent to work in أو was given a job بين قوسين عينوها بفلان مكان. On the site على طاقم العمل قلنا at the place where they built the house. Sense of fulfillment قلناها. Make a difference يسوي فرق. Do something important يسوي في الشغلة مهم. زين الأسئلة مال القطعة. الأسئلة راح أترجمها فقط وراح أدزلكم حل راح أدزلكم ملزمة إن شاء الله على القناة. راح تلاقون الرابط مالتها أسفل الفيديو. بيها حلول التمارين مال الكتاب كليتها. بس راح أترجم لكم الأسئلة شنو عم تعرفون أنتم جاي تحلون. Finding the main idea. The reading is about إيجاد الفكرة الرئيسية. القراءة هاي عن شنو الباسج اللي فوق. A woman's experience traveling to the Philippines. خبرة امرأة أو عفوا تجربة امرأة سافرت إلى الفلبين. Giving money to people for housing إنه إعطاء فلوس للناس على مود يبنون بيوت. لو how helping people can change our life إنه شلون مساعدة الناس ممكن نغير حياتنا. Number 2 scanning for details. Which statement is true. أي مقال من ذني مقالات صحيح. Habitat for Humanity is more than 30 years old. عمر شركة Habitat أكثر من 30 سنة. The writer is an employee of Habitat for Humanity. إنه الكاتب هذا هو موظف. ركز على موظف هاي لشركة Habitat. Employee هي عكس volunteer. volunteer متطوع ما ياخذ فلوس.
employee هنا موظف ياخذ فلوس، فهذا الاختيار تبون هاين ولا تفكرون بيه أصلا. The writer has helped to build house in more than one country. لو الكاتب ساعد يبني أكثر من بيت في أكثر من دولة. زين. How many classmates went with Mariko on her second trip? كم شخص أو كم طالب راح ويا ماريكو في رحلتها الثانية؟ مثل ما قلنا 28. قلت لكم محفوظة هذا الرقم كلش مهم. اللي وراه رقم number 4 قال إن ماريكو أسانو went to Negros Islands with students from. راحت إلى جزيرة نغروس ويا طلاب منه. Kyoto University of Foreign Studies, Nishiomi, Japan or the Philippines. Number 5 on her second trip في رحلتها الثانية ماريكو شبيها سوت slept on the floor of someone's house. نامت على الأرض في بيت شخص لاخ. لو slept in a bed in someone's house لو نامت على فراش في بيت شخص. لو stayed in a small comfortable hotel لو ظلت نامت في فندق مريح. ذن الحلول مالتهم كلها راح تلقوها ان شاء الله بالملزمة، راح ارفعها على القناة. vocabulary underline these words. زين. عندنا appreciate يقدر، grow up كبر بالعمر يعني، keep in touch يبقى على تواصل، relationships علاقات، staff طاقم عمل. زين. A stay connected to someone by calling or writing تبقى انك متصل بشخص من خلال المكالمات او الكتابة. friendships صداقات. a group or team of people who work together a group or team طاقم او فد جروب معين من الناس يشتغلون سوية. like know the value of something يحب ويقدر قيمة الشيء. got older كبر يعني. change from a child to an adult تتحول من طفل الى شخص بالغ. لان اذا تحبون تترجموهم طبعا. Okay, C consider the issues, work with a partner to answer the questions below. يقول لنا بالباراجراف الثالث السطر من 15 ل 21 what does Marco Asano say are the valuable things in life? list 4 things now. بالقطعة لما قرينا قلنا انه الناس مال جزيرة نغروس ساعدوهم انه اسمه انه يختارون الاشياء او يقدرون الاشياء المهمة بحياتهم، فتكتبون 4 شغلات من عندهم. choose one of Marco's ideas and discuss why you think it's important. يقول لك اختار واحدة من افكار ماركيو وناقش ليش هي مهمة. يعني اذا ما اتصور يجي شي بالامتحان، بس للاحتياط حسبوا حساب. مطينا مثالين هنا A و B. I think it's important to help each other because together we are stronger. انا اشوف احنا من المهم انه نساعد بعض لانه سوية احنا اقوى. B is قايل له I agree اني اتفق. when we help another person احنا لما نساعد شخص اخر we become better people ourselves احنا نصبح اشخاص افضل وهكذا. زين. يعني بين قوسين discussion عادي بين اثنين زملاء. in your opinion برأيك انت what are some of the positive and negative things about volunteering for Habitat؟ برأيك انت شنو الشغلات الايجابية والسلبية للتطوع في شركة Habitat؟ add your ideas to the charts below. اضف افكارك الى جدول الجواب. مطينا مثال هو هنا بالبوزيتيف ثينجز بالشغلات الايجابية قال لنا you can help other people انك تقدر تساعد اشخاص اخرين. you don't earn any money انت ما تكتسب اي فلوس. هاي بالشغلات السلبية. بالشغلات السلبية مثلا ممكن تضيفون انك you'll stay or you'll be away from your family تقدر يعني راح تظل بعيد عن عائلتك. بالبوزيتيف تقدر تضيف مثلا على سبيل المثال انه learn about other people traditions عفوا انك تتعلم على عادات وتقاليد البقية وهكذا حسب انتو فهمكم ورأيكم الشخصي. زين. building vocabulary using prefixes استخدام البادئات. عندنا an, am, in or you can change the meaning of many adjectives by adding a prefix that means not. انت تقدر تغير معاني الصفات او معاني كثير من الصفات من خلال اضافة واحد من ذني البادئات.
ذني البادئة إذا سبقت أي صفة من ذني الصفات أو من الصفات المسموح إنه تسبقها يعني، هذني راح يصير معنى not. يعني for example the word unimportant غير مهم. unimportant تستخدم البادئة un. شنو معناها unimportant؟ معناها not important. الان جت بمعنى شنو؟ جت بمعنى not. and the words inactive means not active وهكذا، لين تحفظوهن حفظ. الكلمات اللي بدايتها am تقدرون تحطوا لها I am وتنفوها، البقية تحفظوها حفظ، يعني إنه بسيطات ما بيهن شي. unaccustomated غير معتاد عليه، راح أترجم لكم إياهن. uncomfortable غير مريح. unprofitable ما يربح يعني. unwise غير حكيم. unimportant غير مهم. unhelpful غير مفيد. unsuccessful غير ناجح. unhealthy غير صحي. immobile غير حرك. impermanent العفو غير دائم. impossible مستحيل. immature غير ناضج. inconvenient غير مريح. incomplete غير كامل. inactive غير فعال أو غير نشط. inexperienced ما عنده خبرة يعني. independent مستقل. irregular غير اعتيادي. irreplaceable غير قابل للاستبدال. irresponsible غير مسؤول. عندنا تمرين هنا على البادئات اللي فوق. Is it نقاط possible to learn a new language in 1 year؟ هل هو من المستحيل انك تتعلم لغة جديدة في سنة واحدة؟ Do you think sleeping on a cement floor would be very comfortable؟ تحطوا لها بادئة. هل انت تظن ان النوم على الأرضية المصنوعة من السمنت راح يكون مريح؟ Would you like to try living in a place that you are accustomed to؟ انك معتاد عليه. Do you think it's difficult to work on project with an نقط experienced team of volunteer؟ هل انت تظن انه من الصعب انك تشتغل ويا طاقم من العمل عنده خبرة هواية؟ طبعا ذني الجمل انا اقول خبرة، معتاد على، مريح، لما نضيفون البريفكس راح ينعكس معناها، بس انا لين الحل بالملزمة معي فيكم اياه. الترجمة راح تختلف حسب الصفة، يعني هنا اقول لكم عنده خبرة، لما تحطون البادئ راح يصير ما عنده خبرة. accustomed to معتاد على، لما تحطوا لها البادئة مالتها راح يصير غير معتاد على، وهكذا. Do you think that working for a group like Habitat is an نقط regular kind of job؟ هل انت تظن انه العمل مع شركة هابيتات او شركة مثل شركة هابيتات هو شغلة اعتيادي يعني؟ Do you think that money is نقط important for organizations like Habitat؟ هل تظن ان المال او الفلوس يعني مهم لشركة مثل شركة هابيتات؟ Have you ever been asked to do a job so difficult that you thought it was possible؟ هل انت فكرت انه انت راح يعني مطلوب من عندك تسوي في الشغلة كل صعبة انت فكرت بيها انه هي راح تكون ممكنة؟ طبعا هي مستحيلة ممكنة، بس تحطون البادئة. الحلو ذن يكون تلقوهم بالملزمة ان شاء الله. Reading skill. Identifying the topic and main idea. شلون انك تعرف التوبيك مال الموضوع والفكرة الرئيسية. الموضوع والفكرة الرئيسية. To identify the topic of a reading. أنا لما تعرف الموضوع مال قطعة معينة شو تسوي؟ تسأل سؤال واحد والجواب مالته راح يكون هو التوبيك. What is the reading about؟ شنو القطعة هاي عن شنو تحكي؟ هاي على مود تعرف شنو التوبيك. لو تريد تعرف زين خلينا نكمل وبعدين أجي لهاي النقطة بالتفصيل. To identify the main idea أنا متعرف الفكرة الرئيسية of a reading. تسأل What is the most important thing the writer say about the topic؟ شنو أهم شغلة قالها الكاتب على من على الموضوع. Example على سبيل المثال The topic of the reading on pages 33 and 34 is volunteering for Habitat. The writer's main idea is that volunteering to help other people can change your life. ما بيها شي زين، تعالوا نعلى جوا هنا. خلينا نجي على helping others. يريد يعرف التوبيك مالتها. خلاص أصغر الشاشة شوية. اوكي
تروحون على القطعة اللي اخذناها قبل شوية helping others، تسألون السؤال اللي مطيناه إياه فوق what is the reading about، عن شنو القطعة تحكي. هذا الجواب مالته راح يكون هو التوبيك. what is the reading about، راح تكون الإجابة volunteering for habitat، التطوع لشركة habitats. جواب هذا السؤال راح يكون التوبيك. تريدون تعرفون المين ايديا شنو؟ ايش تسألون السؤال الثاني هذا مال المين ايديا، تسألون هذا السؤال what is the most important thing the writer says about the topic، شنو اهم شي يقوله الكاتب عن الموضوع. ايش راح تكون الإجابة volunteering to help other people can change your life، انه مساعدة اشخاص اخرون ممكن يغير حياتك. زين تعالوا على الباراجراف الاول are you getting enough sleep، تريدون تعرفون المين ايديا مالته، تسألون نفس هذا السؤال شنو اهم فكرة طرحها الكاتب او سألها او كتبها عن الموضوع. going without sleep can be bad for your health، هاي كانت اهم فكرة. تريدون تعرفون التوبيك what is the reading about، شنو القطعة عن شنو تحكي، الإجابة مال هذا راح تكون هي التوبيك. وهكذا بالنسبة للمواضيع البقية. زين apply the reading skill، راح اخذ من عندها بس هاي القطعة organic foods، الأكل العضوي. to buy or not to buy، تشتري لو ما تشتري. many people believe organic food is better for your health، الكثير من الناس يؤمنون انه الأكل العضوي هو أفضل صحة than food grown the traditional way، من الأكل التقليدي أو العفو الأكل اللي نزرع خلينا نقول بالطريقة التقليدية. it is also more expensive، هو أيضا أغلى. farmers who grow organic food do not use chemicals like pesticides، اللي هي pesticides شنو المبيدات الحشرية من قوسين chemicals used to kill insects، اللي هي المواد الكيميائية المستخدمة لقتل الحشرات. but the US government says that organic food is naturally healthier than food which is grown in the traditional way. حكومة الولايات المتحدة شو تقول؟ إن الأكل العضوي هو مو أكثر صحة من الأكل المزروع بالطريقة الاعتيادية أو اللي ينموه بالطريقة الاعتيادية. many people disagree، كثير من الناس يختلفون على هاي النقطة. in this article، بهذا المقال you will read an interview with people on both sides of the issue، أنت راح تقرأ عن آراء ناس من الجهتين لهذا الموضوع، ناس ويا الأكل العضوي وناس ضده. then you will have to decide for yourself، وأنت راح تقرر لنفسك is organic food really better or not، هل الأكل العضوي أفضل لو لا. زين the topic of reading 1 is about، عن شنو تحكي الموضوع مال topic 1 beauty جمال food الأكل health الصحة shopping تسوق، طبعا راح تكون هي food لأن ديش عن الأكل مو عن الصحة. topic of reading 2 ما أخذناها لها القطعة اللي وراها the main idea of reading 1 is that، الفكرة الرئيسية من reading 1 شنو؟ organic food is healthier than other foods، الأكل العضوي أكثر صحة من الأكل البقية. organic food is more expensive than traditionally grown food، لو هو أغلى من الأكل اللي منمى بطريقة اعتيادية أو التقليدية. organic foods may or may not be better than traditionally grown food، الأكل العضوي ممكن أو يعني يمكن أو لا يمكن أن يكون شو اسمه أفضل من الأكل المنمى بالطريقة الاعتيادية لو organic food does not have pesticides، لو الأكل العضوي ما بيه مبيدات حشرية. طبعا راح تكون سي لأنه هو دا يشرح وجهة نظر هل هو أحسن لو مو أحسن من الأكل المنمى بالطريقة الاعتيادية. زين discussion and writing group work، قايلين هنا which of the following volunteer opportunities would you choose to do why، لو أنت خيروك تتطوع بذن المهام الأربعة شنو راح تختار وليش؟ reading to a blind person انك تقرأ الشخص أعمى. cooking for a sick person تطبخ الشخص مريض. helping someone learn to read انك تساعد شخص يتعلم القراءة. serving food to homeless people اللي هو تقدم أكل للناس المشردين. هذا discussion بينك وبين زميلك مثلا،
تختارون واحد من ذني المهمات وتقول ليش اختاريت هاي المهمة. زين هنا هذا راح اعبره باعتباره وورد ماب. اوكي قايلنا words to remember, nouns lifestyle طريقة عيش, organization منظمة, relationship علاقة, volunteer متطوع, verbs عندنا الأفعال, appreciate يقدر, offer يعرض, keep in touch يبقى على تواصل مع, volunteer يتطوع, الادجectives عندنا close relationship انه يبقى قريب او حميم بين قوسين, uncomfortable غير مريح. لهنا نهاية chapter 4. ان شاء الله راح انزل لكم الملزمة اللي بيها حلول الكتاب طبعا كليته من الجداد للجداد على القناة مالتي، راح تلقوه الرابط اسفل الفيديو. Thank you and peace out.